بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في درس جديد من دروس التربية الإسلامية، مكون الاستجابة، درس الصيام. سنتعرف أعزائي التلاميذ خلال هذا الدرس على تعريف الصيام وشروطه، ثم فرائض الصيام، ثم سنن الصيام، ثم مفسدات الصيام، ثم مبيحات الإفطار في رمضان. إذن قبل ذلك أعزائي التلاميذ نحاول التعرف على أركان الإسلام وأركان الإيمان. إذن سنصنف من بين الأسماء التالية. إذن نلون أركان الإيمان باللون الأخضر، ثم أركان الإسلام بالقلم الأحمر. إذن إقامة الصلاة هي من أركان الإسلام، ثم الإيمان بالكتب السماوية هي من أركان الإيمان، ثم حج البيت هي من أركان الإسلام، ثم الإيمان بالقضاء والقدر هي من أركان الإيمان، ثم الإيمان باليوم الآخر هي من أركان الإيمان، ثم صوم رمضان من أركان الإسلام، ثم إيتاء الزكاة من أركان الإسلام، ثم الشهادتان من أركان الإسلام، ثم الإيمان بالملائكة من أركان الإيمان، ثم الإيمان بالرسل من أركان الإيمان، ثم الإيمان بالله من أركان الإيمان. إذن أعزائي التلاميذ، فأركان الإسلام 5، ومنها الشهادتان، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ثم أركان الإيمان 6، وهي الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. إذن ما هي العبادة التي تعد ركنا من أركان الإسلام يؤديها المسلمون في جميع أنحاء العالم الإسلامي في شهر هجري كامل يمتنعون فيها عن المفطرات؟ إذن ما هي هذه العبادة التي يقوم الناس بأدائها مرتبطة بشهر معين من السنة؟ إذن بطبيعة الحال ستقول لي إنها الصيام أو الصوم. الآن نقرأ الوضعية التالية. الأب: وصلتني رسالة نصية من الجهات المسؤولة أو من الجهات الرسمية بالدولة بأن غدا غرة شهر رمضان المبارك. ردت الأم: إذن ثبتت رؤية هلال شهر رمضان المبارك. خالد: نعم، مبارك عليكم الشهر الكريم، أعاده الله عز وجل على المسلمين جميعا بالخير والبركات. راشد: إنه خبر سعيد، سأستعد للصيام. نورة: ما معنى الصيام؟ أريد أن أصوم، علميني يا أمي الحبيبة. الأم: الصوم هو الامتناع عن تناول الطعام والشراب من طلوع الفجر إلى غروب الشمس طاعة لله. راشد: وعلى من يجب؟ الأب: يجب الصوم على المسلم البالغ العاقل القادر. الأم: نورة: أنت صغيرة، لا يجب عليك الصوم، ولكن يمكنك التدرب على الصوم. الأب: كلنا سنصوم غدا إن شاء الله تعالى. الأم: سأعد لكم وجبة خفيفة للسحور. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تصحروا فإن في السحور بركة. متفق عليه. راشد: ومتى سنتناولها؟ الأب: قبل أذان الفجر، أي قبل طلوع الفجر. سنحاول أعزائي التلاميذ أن نشرح ما ذكر في هذه الوضعية. إذن فشهر رمضان هو يثبت بماذا؟ حسب ما يثبت برؤية هلال. إذن فشهر رمضان يثبت برؤية الهلال. إذن فالمسلمون يصومون شهر رمضان بعد رؤية هلال شهر رمضان، أي نهاية شهر رجب، وهو مفروض على المسلمين. إذن فالمسلمون هم الذين يصومون. ولكن ما هو هذا الصيام الذي سيقوم به المسلمون؟ إذن في شهر الصيام أو شهر رمضان يمتنع المسلمون عن الطعام والشراب، أي أنهم في نهار رمضان لا يتناولون الطعام ولا يتناولون المشروبات،
والوقت مرتبط من طلوع الفجر أي بعد صلاة أو بعد أذان صلاة الفجر إلى غروب الشمس أي بعد أذان صلاة المغرب. وهذا الصيام هل يصوم جميع المسلمين؟ بطبيعة الحال لا، فالذي يصوم فقط هو الإنسان المسلم البالغ أي الذي تجاوز سن البلوغ، العاقل الذي له عقل، والذي لا عقل هو الذي يفرق بين الأشياء، القادر أي تكون له استطاعة أي أنه ليس مريض ولا ليس له عذر على ترك الصيام. إذن فنورة نصحتها أمها بألا تصوم لأنها ما زالت صغيرة، ولكن يمكنها التدرب على الصيام كما أنتم أعزائي التلاميذ، فأنتم لم يفرض عليكم الصيام حتى الآن، ولكن يمكنكم التدرب عليه حيث إن وصلتم إلى سن البلوغ لا يصعب عليكم الصيام. إذن فالآب يتوعد أسرته بأنهم سيصومون كلهم غدا، إذن الذين يستطيعون الصوم فقط ليس، إذن سيصوم الأب والأم وخالد، أما نورة فما زالت صغيرة لا تستطيع الصوم. إذن فالاستعداد للصوم ستعد الأم وجبة خفيفة وهي وجبة السحور، فهي من السنن التي سنها النبي صلى الله عليه وسلم في رمضان. إذن وهذه الوجبة ستتناولها الأسرة قبل أذان الفجر، إذن أي قبل طلوع الفجر. إذن سنحاول من خلال ما ذكر أن نصيغ تعريفا للصوم. إذن فالصوم هو الامتناع عن الأكل بجميع أنواعه، أي أننا في شهر رمضان لا نأكل شيئا ولا نشرب شيئا أيضا من طلوع ماذا؟ قلنا من طلوع الفجر إلى غروب الشمس بنية التقرب لله تعالى أو طاعة لله تعالى. يعرف شهر رمضان وهو الشهر الذي نصوم فيه برؤية ماذا؟ الهلال. وتسمى الوجبة قبل الفجر التي تحدثنا عليها التي أعدتها الأم للأسرة بوجبة السحور، والوجبة بعد غروب الشمس أي الوجبة التي يتناولها المسلمون الصائمون بعد غروب الشمس هي وجبة الإفطار أو الفطور. ويجب الصيام على من؟ هل يجب على جميع المسلمين؟ لا، يجب الصيام فقط على البالغ الذي يتجاوز سن البلوغ وهو المحدد لدينا في 18 سنة، والعاقل أيضا الذي يميز، ثم على المستطيع أي الذي له القدرة على الصيام الذي يطيق الصيام أي لن يسبب له الصيام في مرض ولا في إجهاد. إذن سنحاول أن نتعرف على آداب الصيام من خلال قراءتنا لهذا النص. إذن فالصيام هو ركن من أركان الإسلام وله فضائل كثيرة، فهو يعلمنا الصبر ويعلمنا الرحمة ويعلمنا العطف على الفقراء، وبالصوم أيضا تغفر ذنوبنا ويزيد الله من حسناتنا. إذن من خلال هذا النص سنحاول أن نستخرج فضائل الصيام أو ما يسمى بفوائد الصيام. إذا من فوائد الصيام المذكورة هنا أنه يعلمنا الصبر والرحمة، أي في شهر رمضان نتعلم الصبر، يعني نصبر على الجوع لابتغاء مرضات الله، ونتعلم أيضا الرحمة والعطف على من يحتاجون له كالعطف على الفقراء وعلى المساكين. ثم يعلمنا أيضا شهر رمضان يقوي إيماننا بالله تعالى، أن صلتنا بالله تعالى تكون في شهر رمضان أقوى لأن ما يفرض علينا من عبادات تزداد. في رمضان نصلي صلاة التراويح، نصوم عن المفطرات في نهار رمضان، كل هذا تقربا من الله تعالى. وأيضا تربي في النفس ترك المعاصي، ففي شهر رمضان عندما يريد الإنسان أن يسب مثلا فيقول اللهم إني صائم فيترك تلك المعصية. إذن فرمضان يربي فينا ترك المعاصي لنداوم عليها بعد شهر رمضان، فترك المعاصي لا يقتصر فقط على شهر رمضان. ثم الوقاية من عذاب جهنم، فالله تعالى يغلق أبواب جهنم في شهر رمضان وتصفد فيه الشياطين.
ثم هو أيضا مغفرة للذنوب وتكفير للسيئات. فالإنسان عندما يصوم فيصبر على حر الشمس ويصبر على الجوع ويصبر على العطش، فيكافئه الله تعالى بمغفرة الذنوب وتكفير السيئات، وإضافة فيحصل على ذلك على الزيادة من الحسنات. إذن هذه هي فضل أو فوائد الصيام. إذن الآن سنتعرف على الصوم من خلال هذه الخطة. الصوم هو ماذا؟ هو الامتناع عن الطعام، وماذا؟ هل الطعام فقط؟ الطعام والشراب وأيضا الجماع. من متى؟ وقته من طلوع الشمس أو من طلوع الفجر إلى غروب الشمس، وهذا كله بنية التقرب من الله تعالى. والصيام أي شروطه، على من يجب الصيام؟ يجب على المسلم العاقل البالغ، يعني المسلم العاقل. ما معنى العاقل؟ الذي يميز بين الأشياء، بين الخير والشر، وبين الجيد والسيء والحسن والقبيح. ثم البالغ الذي يصل إلى سن البلوغ المحدد في 18 سنة. الإقامة. ثم المستطيع. ما معنى المستطيع؟ أي الذي يطيق الصيام ويستطيع أن يصوم بدون إنهاك لجسمه أو لعقله أو غير ذلك أو لصحته. الآن أعزائي التلاميذ سنتعرف على فرائض الصيام من خلال الحديثين التاليين. عن حفصة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له. إذن في هذا الحديث يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الذي لم يبيت الصيام. ما معنى يبيت الصيام؟ ليس الذي ينام وهو صائم، لا، بل نية الصيام، أي أنه ينوي أن يصوم غدا قبل الفجر، يعني أن ينوي الصيام قبل أن يشرع في الصيام. إذن فأولها كما نستنتج هنا، إذن فالنية هي من فرائض الصيام. ثم عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقبل الليل من ها هنا وأدبر النهار من ها هنا فقد أفطر الصائم. ثم إذن من فرائض الصيام النية في الليل قبل طلوع الفجر، أي أن الإنسان أن ينوي في نفسه أنه سيصوم نهار رمضان. ثم ترك الأكل والشرب، يعني من فرائض أيضا ترك الأكل والشرب، فإن لم تترك الأكل والشرب فهذا ليس بصوم. ثم ترك الوطء أو ما في معناه. ما معنى ترك الوطء؟ أي ترك الجماع، الزوجين لا يجتمعان في نهار رمضان. ثم ترك إخراج القيء، أي تعمد القيء، فالإنسان الذي يتعمد القيء فصيامه غير صحيح. إذن من فرائضه ترك إخراج القيء. ثم ترك إيصال شيء إلى المعدة. إذن فكل ما يصل المعدة أو يفطر فهو يفسد صيامي. إذن فنترك كل تلك الأمور من أكل وشرب، من أكل وشرب التي تفسد صيامي. إذن هذه هي فرائض الصيام. الآن نتعرف أعزائي التلاميذ على سنن الصيام. إذن عن أبي ذر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزال أمتي بخير ما عجلوا الفطور وأخروا السحور. إذن فهنا نستنتج أن من من سنن الصيام التي سنها النبي صلى الله عليه وسلم هو أولا تعجيل الإفطار، أي عندما يؤذن المؤذن لصلاة المغرب نفطر. وهناك من الناس من يقول أنني لست جائعا ولن أفطر في هذا الوقت، ولكن عليه أن يشرب ولو كأسا من الماء لكي يفطر، ثم بعد ذلك يتناول الطعام في وقت لاحق. ثم تأخير السحور، ومن الناس من يتسحر في الساعة 9 بعد صلاة التراويح، يتسحر وينام. إذن فالنبي صلى الله عليه وسلم قال أن السحور يأكل قبل صلاة الصبح، كما قالت الأسرة، قالت الناس الأم ستعد وجبة الإفطار قبل صلاة الصبح، قبل أذان الفجر. إذن وجبة السحور تكون قبل الفجر بوقت قليل. ثم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة أن يضع طعامه وشرابه. فالإنسان الذي يصوم ويسب ويسرق
ويشهد الزور، فهذا ليس بصائم. فقال عنه النبي صلى الله عليه وسلم ليس له حاجة في أن يدع طعام وشراب. فقول الزور تجتمع فيه كل المنكرات، من الغش، من النميمة، من البغض، من الحسد، من كل الشرور التي نهى بها الله تعالى تجتمع في هذا قول الزور. ثم العمل به. إذن فالإنسان الذي يدع فقط الطعام والشراب ولم يدع تلك المنكرات من السب والشتم والنميمة وغير ذلك فهو ليس بصائم. إذن أيضا ترك القول السيء فهو من سنن الصيام. إذن من سنن الصيام تعجيل الفطور، ثم تأخير السحور، ثم الإفطار على وثر من ثمر أو ماء. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان أول ما يفطر به هو الماء أو الثمر. إذن فالمستحب أن يفطر الإنسان بثمر أو ماء أو لبن أو غير أو ذلك، ثم يبدأ في تناول ما تعده الأم من صلاة من وجبة الإفطار على المائدة. ثم الاعتكاف في المسجد خلال العشر الأواخر في رمضان. فالنبي صلى الله عليه وسلم في الليالي الأخيرة، العشر الأخيرة من رمضان، كان يوقظ أهله ويقومون بالتهجد والدعاء إلى غير ذلك في آخر شهر رمضان، وقراءة القرآن وكل الأمور المستحبة التي يقوم بها الإنسان في شهر رمضان من الدعاء. فالعشر الأواخر تكتر هذه العبادات من قيام الليل، ثم الدعاء، ثم الاعتكاف لقراءة القرآن وغير ذلك. إذن الآن أعزائي التلاميذ سنمر إلى مفسدات الصيام. فالصوم إن قمت بفرائضه وأتيت بسننه يكون صحيحا، ولكن بعض الأمور التي تفسد الصيام هو عدم الإتيان بتلك الفرائض، مثل الأكل والشرب. عندما أكل في رمضان فإنني أفسد صيامي. ثم الجماع أي الوطء بين المرأة والرجل فأيضا يفسد الصيام. ثم القيء عمدا، الذي يريد أن يتقيأ عمدا، يعني أي لم يأتيه القيء هكذا ولكن هو الذي يريد أن يصطنع القيء. ثم خروج دم الحيض والنفاس من المرأة، فهذا أيضا يؤدي إلى إفساد صيامها. ثم ما كان بمعنى الأكل والشرب. ما معنى هذا؟ أي أن تلك الإبر أو المقويات التي يأخذها المرضى في المستشفيات فهي أيضا بمعنى الأكل، يعني أن الإنسان يستغني بها عن الأكل. إذن فهي أيضا تفسد الصيام. إذن هذه هي مفسدة الصيام، إضافة إلى الرفث والقول الفاحش الذي يصدر من الإنسان في شهر رمضان، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث السليف الذكر: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس له حاجة في أن يترك طعامه وشرابه أو يدع طعامه وشرابه كما أتى في الحديث. إذن فالإنسان في شهر رمضان عندما يصوم يجب أن يتخلص من جميع الأمور السيئة، أيضا من القول الفاحش، ثم من السب والشتم وغير ذلك. إذن هذه هي مفسدات الصيام أعزائي التلاميذ. نمر إلى الآن لتحدث عن مبيحات الإفطار. يعني قلنا أن في صوم رمضان من شروطه أن مجموعة من الأشخاص لا يصومون. سنتعرف على الذين أجاز لهم الشرع أن يفطروا خلال شهر رمضان. يعني أن شهر الله تعالى أعطانا واحد الفرصة في شهر رمضان أن يفطر من لا يطيق الصيام، الذي لا يستطيع الصيام، لما قدش يصوم ما غاديش يصوم في شهر رمضان. إذا من هؤلاء الذي أعطاهم الله هذه الفرصة؟ سنتعرف عليه من خلال هذا الحديث وهذه الآية. قال الله تعالى بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. إذن فالله تعالى أعطى الفرصة لمجموعة من الأشخاص لكي يفطر في رمضان. أولهم من كان مريضا، هذا الشخص الذي كان مريض لا يستطيع الصيام، أو إن صام سيؤدي بنفسه إلى التهلكة، فهذا الله تعالى قال له لا تصم. أو على سفر، فالله تعالى فالذي سيسافر لمسافة طويلة ورغم في السيارة ورغم ذلك، ولكن لا يستطيع أن يحافظ على صيام، فهذا أجاز له الشرع أن يفطر. ثم أي سنتعرف على إذن فالله يريدون بكم اليسر، أي الله تعالى لم يجعل من الدين
شيء يعني كما كنقول بزز عليك دير هذه الحاجه ما درتيهاش فانت كفيل. فالذي لا يستطيع لا يكلف الله نفسا الا وسعها، ويمكن ان يستدرك ذلك فيما بعد انقضاء رمضان، يستدرك ما فاته من رمضان. ثم في ثانيا قال النبي صلى الله عليه وسلم: من ذرعه القيء فليس عليه قضاء. مزيان. والقضاء هو ان الانسان الذي يفطر عمدا في شهر رمضان عليه قضاء بشهرين متتاليين ولا غادي يتعذب اذا عنده شهرين. اما هذا اللي كيجي تقيا يعني مريض ولا كذا جات تقيا، هذا ما عليهش القضاء، عليه فقط الرد، يعني يرد ذاك النهار بعد ما يفوت رمضان غادي يكمل ذاك النهار تاع الصوم، واخا تقيا ما غاديش ياكل، غيتقيا ويمشي يعود ذاك النهار فاش يفوت رمضان. اما الذي يفطر عمدا في رمضان ماشي غادي يفوت رمضان غيرجعوا نهار، غيرجعوا شهرين متتابعين ولا اطعام 60 مسكين. مزيان. او من استقاء عمدا فليقضي، وهذا اللي غادي يديرها بالعاني هذا عليه القضاء. مزيان. اذا الان نتعرف على مبيحات الافطار. ثم اذا اولا السفر لمسافات، هذاك اللي غادي يسافر لينا واحد المسافه كبيره يعني ما غاديش يقدر يصوم. ثم كبار السن، فكبار السن فالعجائز الذين لا يستطيعون الصوم، لأن ذلك سيؤدي بهم إلى أمراض وسيؤدي إلى خلال في صحتهم، فهذا ليس أجاز له الشرع أن يفطر. ثم الحمل والإرضاع، إذا فالمرأة التي الحامل والمرأة المرضعة فلا يجوز لها أن تصوم، لأن الابن الذي في بطنها أو الابن الذي سترضعه يحتاج إلى لبن وغير ذلك، فإن لم تأكل الأم من أين ستتوفر هذه التغذية للجنين، ومن أين سيتوفر هذا الحليب للابن؟ إذا فعليها أن تفطر، جاز لها الشرع أن تفطر. والمريض أيضا، فالإنسان المريض أجاز له الشرع أن يفطر ويرد ذلك النهار بعد أن إقضاء رمضان. إذا أعزائي التلاميذ الآن سنبحث ما هي اسم الصلاة التي يؤديها المسلمون بعد صلاة العشاء جماعة. بطبيعة الحال فبعد أن يصلي المسلمون في شهر رمضان العشاء يصلون 11 ركعة أخرى أو 10 تسمى بصلاة التراويح. فوائد تناول وجبة السحور. لماذا النبي صلى الله عليه وسلم نصحنا وسن لنا هذه الوجبة؟ لماذا؟ لأن فيها فوائد، فالنبي صلى الله عليه وسلم لا يسن، ما كيقولش لنا غير شي حاجة هكا. إذا من فوائدها تقليل الشعور بالجوع والعطش الشديدين، يعني أنك إلا تسحرتي نهار رمضان، لأن قال في السحور بركة. إذا في نهار رمضان ديك الجوع ما غاديش يبقى ديك الشدة وكذا الى غير ذلك. ثم دعم اعضاء الجسم القيام بوظائفها، كاين اللي غادي يمشي يغد ليه في نهار رمضان خدام وكذا، اذا فهذه وجبه السحور تعينه على ذلك العمل العضلي الجسماني. ثم تخفف الشعور بالتعب والارهاق اثناء النهار. اذا هذه فقط من بين فوائدها، وفوائدها كثيره. اذا ننقد: صام وحين احس بالعطش شرب قليلا من الماء دون ان يراه احد. فهذا الانسان، فماذا قلنا في التعريف؟ تقربا من الله تعالى والترك الماء. علاش كنخليو هذا الماء؟ ماشي باش يقولوا عليا الناس راه هذا صايم الى غير ذلك، فنترك هذا الطعام وهذا الشراب. لماذا؟ تقربا لله تعالى. نعم. إذا وإن درسنا في درس مرتب ديال الإحسان، فما هو الإحسان؟ هو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. فالله تعالى، فأنت تصوم لله تعالى، فعندما تشرب فالله تعالى ينظر إليك. إذا فالعباد ليسوا إن رأوك أكلت وإن رأوك شربت لن يغنوا عنك شيئا. إذا فهذا تصرف خاطئ. ثم تصوم شهر في نهار رمضان ولكن لا تؤدي الصلاة، وهذا من بين الأخطاء التي يرتكبها بعض المسلمين. نرجو من الله تعالى أن يتجاوز عنهم، لأن في الصلاة هي أساس كل العبادات، فإن لم تؤدى الصلاة فلا فائدة من الصيام، لا فقط كجوع وعطش كما قال في الحديث. إذا فالذي يصوم في رمضان لا بد أن يصلي، فالصلاة هي عماد الدين، هي الركن الأساسي في أركان الإسلام. فإن لم تؤدي الصلاة فلا أساس لصومك، ولا أساس لزكاتك، ولا أساس لحجك. إذا فالصلاة هي عماد الدين. إذا نمر أعزائي التلاميذ الآن إلى التدريب على قوله تعالى. قال تعالى: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم
لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. إذا نشرح هذه الآية. يا أيها الذين آمنوا كتب أي فرض عليكم الصيام. إذا هذا الصيام فرض عليكم كما فرض على أجدادكم وعلى البشر الذي كان من قبلكم لعلكم تتقون. والأساس في الصوم هو التقوى كما قلنا. فالإنسان في صومه ينظر يتضرع إلى الله تعالى لكي يقبل من هذا الصيام لكي يجازيه به. ثم سلوكي التدرب على صيام رمضان وتأدبوا بأذابه. فأنتم يا أطفال أعزاء تلاميذتي فأنتم ما زلتم صغارا، لم يفرض عليكم الصيام، ولكن ليس هذا أنكم لن تصوموا، بل يمكنكم التدرب على شهر رمضان، أن تصوموا نصف يوم مثلا، أن تصوموا يوما إن استطعتم لذلك. إذا فهذا التدرب على الصيام ثم أدابه، يعني أن أتخلق بأخلاق شهر رمضان من عدم قول الكلام الفاحش، عدم قول الأمور التي تغضب الله تعالى. ثم أحب وطني، أحافظ على نظافة المسجد إذا خرجت مع الأهل إلى صلاة التراويح. إذا فأعزائي التلاميذ عندما تذهبون إلى صلاة التراويح تجدون مجموعة من الأطفال يجتمعون أمام المسجد يقومون بتلك الألعاب التي تزعج الذين يقومون بالصلاة. فعندما أذهب إلى المسجد أجلس بجانب والدي، إذا أرافق والدي وأجلس بجانبي وأنصت إلى درس الإمام، ثم أصلي مع أبي الصلوات، وإن تعبت أجلس حتى أستريح ثم أتمم مع أبي صلاة التراويح، ثم بعد ذلك أنصرف ثم أذهب إلى اللعب بعيدا عن ساحات المسجد. إذا أعزائي التلاميذ الآن ننطلق إلى تمرين بسيط حول هذا. إذا ضع علامة صح أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة. من آداب الصوم تعجيل السحور وتأخير الفطر. إذا هل من سنن الصيام أن نعجل السحور ونؤخر الفطر؟ إذا بطبيعة الحال الصيام وليست من فوائده. ثم الصوم يجعل الأغنياء يشعرون بحاجة الفقراء. نعم، إذا فوائد الشعور بالفقراء بالجوع عندما نصوم يوم رمضان ونشعر بالجوع ونتذكر أولئك الفقراء الذين لا يجدون لقمة يأكلونها فهم صائمون دائما ليس فقط في شهر رمضان. ثم الإكثار من تلاوة القرآن من فضائل الصوم. إذا فهذا من سنن الصوم، فإكثار من قراءة القرآن هو من سنن الصوم وليس من فوائدها. الفضائل هي الفوائد. ثم الصوم سبب لمغفرة الذنوب. صحيح، فالصوم هو سبب لمغفرة الذنوب، فالله تعالى يجازي الصائم على صيامه بمغفرة الذنوب. وهذا الصوم يجب أن يكون متقي، الصائم أن يكون متقي الله في صومه. إذا أعلل عدم الصوم في الحالة التالية: تعرض لحادث مرور بسبب السرعة فقد عقله. إذا هذا الشخص لا يجب عليه الصوم لأنه لا يتوفر على شرط وهو شرط العقل. الجد طريح الفراش منذ أعوام. إذا هذا الجد المريض الطريح الفراش لا يستطيع الصيام، إذا هذا لا يجب عليه الصيام لأنه كبير في السن، وإضافة لذلك فهو طريح الفراش أي مريض. ولد في الرابعة من عمره، طبعا هذا الطفل ما زال صغيرا، إذا لا يجب عليه الصيام لأنه ما زال صغيرا لم يتحقق فيه شرط البلوغ. فتاة طلب إليها الطبيب أن تأخذ مضادا حيويا كل 6 ساعات، إذا هذا نصحها الطبيب أن تأخذ مضادا لأنها مريضة، إذا فهي أيضا ليس عليه الصيام لأنها مريضة. إذا أعزائي التلاميذ، وإلى هنا أصل إلى نهاية هذا الدرس، وأتمنى أن تكونوا قد استفدتم معي فيه على مجموعة من الأمور التي تعينكم على صيام والتدرب على صيام هذا الشهر الفضيل. نحن على أبواب شهر رمضان، لم يتبقى إلى أسبوعين أو أقل من ذلك. إذا إلى هنا أصل إلى نهاية هذا الدرس، وإلى درس آخر إن شاء الله. تقبلوا مني أفضل التحيات، وإلى اللقاء.